الحمد لله الذي أحاط كل شيء علما، والصلاة والسلام على سيدنا ورسولنا الذي بعث إلى الأحمر والأسود داعيا ومعلما، وعلى آله وأصحابه جميعا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الناس لكم تبع، وإن رجالا يأتونكم من أقطار الأرض يتفقهون في الدين، فإذا أتوكم فاستوصوا بهم خيرا. أيها السادة، إذا أردتم أن تعلموا تلاميذ المدرسة المحمدية ومن أين جاءوا إليها وكيف تربوا وتكونوا وكيف كانت عاداتهم وأخلاقهم وكم أخذوا من أخلاق نبيهم وما هي سيرتهم وهديهم وكيف عمت دعوتهم ورسالتهم وكيف أنقذوا الإنسانية البائسة التائهة، فتعالوا نشاهد مدرسة الرسول العربي ونشاهد تلاميذها. هذا أبو بكر وهذا عمر، ذاك عثمان وذاك علي. إنه أبو ذر من قبيلة غفار، وإنه أبو هريرة من قبيلة دوس. هذا أبو موسى وهذا معاذ بن جبل من اليمن، هذا سيدنا بلال من الحبشة، وهذا سلمان الفارسي من إيران. هؤلاء شفراء الإسلام ورسل رسول الأنام، دحية الكلب إلى هرقل، وعبد الله بن حذافة إلى حسر بريس، وحاتم بن بلطعة إلى نقوقس، وعنب بن أمية إلى النجاشي، وشجاع بن وهب الأسدي إلى الحارث الغساني، وسليق بن عمرو إلى أمراء اليمامة رضي الله عنهم جميعا. أيها الحضور، تعالوا انظروا إلى مدرسة موسى، تجدوا فيها عددا من قواد الجيش أو قضاة المحاكم أو عددا من ذوي المناصب العالية الدينية. وابحثوا عن تلاميذ عيسى، تجدوا فيهم طائفة من الزهاد والنساك يتجولون في شوارع فلسطين. ولكن انظروا إلى تلاميذ محمد صلى الله عليه وسلم، تروا فيهم الملوك والولاة والرؤساء، وتروا فيهم العبيد والضعفاء والفقراء، مثل بلال وياسر وعمار وخباب وأبا فتيحة وسمية ولبينة وسنية ونهدية. تروا فيهم الخلفاء الراشدين والملوك العادلين وذوي النقول الراجحة وأرباب الفكر الساحر وأهل الحركة والتجربة، ممن جربوا صون العالم وأداروا نظما وساسوا البلاد وحكموا العباد، فأقاموا شرع الله في الأرض ونشروا العدل والسلام في العباد. هؤلاء تلاميذ محمد صلى الله عليه وسلم. ومن هؤلاء التلاميذ أصحاب الصفة. ما أصحاب الصفة؟ وما أدراكم ما أصحاب الصفة؟
إنهم فقراء الصحابة يمدهم الأغنياء بمالهم ويقدمون إليهم طعامهم ويستضيفون لهم في منازلهم، يأكلون من الطعام ما خصم ويلبسون من الثياب ما غلظ. وكان رسول الرحمة والهداية يسيرهم بين حين والآن ويعلمهم الكتاب والحكمة ويقدمهم بالأخلاق الفاضلة ويشجعهم ويقدرهم. هؤلاء جماعة من تلاميذ المدرسة النبوية، سلة من الصالحين وزمرة من الربانيين وجمع من الفقهاء والخلفاء والأمراء والقواد، جمعهم الإيمان العميق والعلم الغزير والحب الصادق والتضحية المثالية، فانقلبت أحوالهم وتغيرت شؤونهم، فانقلب الفاسد منهم صالحا وصار المفسد منهم مصلحا، وأصبح الجاهل منهم عالما ومحاربهم مسالما وراعيهم غائبا وحاكما. أولئك رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فرضي الله عنهم وأرضاهم. وصلى الله على النبي المعلم والحمد لله رب العالمين.